السلام عليكم خياتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا رب. جيتكم اليوم بالبغرير يجي مثقب وخفيف ومقرمش. هذه الوصفة تاع عجوزتي الله يرحمها، هي علمتها لي، وصفة ناجحة 100% من أول مرة تجربيها. شوفوا كيفاش جاني هذاك البغرير تاعي، جا ولا أروع كما يقول لك، جا ما شاء الله محمر مثقب خفيف بالعسل. الله الله، يستاهل فمكم وشهيتكم في الجنة خياتي. تبعوا معايا الوصفة. هنايا جبنا رطل السميد رطب سفينة، ومغرف كبيرة خمارة تاع الكسرة، نص مغرف خمارة تاع الكاطو. دخلنا الخميرة في الدقيق كما راكم تشوفوا. وطميناه بالماء دافي. البنات نطموه مطلوق، ما نطموش يابس، نطموه كيما العجينة تاع الملوي، نخلوه يخمر، نطموه هكذا كيما العجينة تاع الملوي ونخليه يخمر، ما نمحيش تمتم. نطموه كيما راكم تشوفوا، نطموه كيما العجينة تاع الملوي البنات، نخليه يخمر كيما تخمر الكسرة. لهنا انا نطم فيه، واسيل مهبلتني حابة تطل من الكاميرا كيما العادة، دائما تبغي توري شعرها، تبغي تطلع ليكم، هبلتني باش خدمت لكم هذا الفيديو. شوفوا البنات لهنايا نخلوه يخمر، نطموه كيما العجينة تاع الملوي مطلوق ونخلوه يخمر. لهنا خمر لي، شوفوا كيفاش خمر. نرجعوا نعطولو شوية دبزه كما تقول لك عجوزتي الله يرحمها، كما تقول لك عجوزتي الله يرحمها، اعطيه الدبزه وما تخافيش. ومن هذا المنبر خياتي ادعوا لها بالرحمة. عجوزتي كانت نعمه الام ونعمه الاخت ونعمه الصديقة، والله العظيم كانت عجوزتي احسن امراة في العالم. قد اللي نشكرها وقليل قليل قليل عليها بزاف، ربي يرحمها ان شاء الله. نكملوا الوصفة تاعنا خياتي. تمحوه هكا تقعدوا ديروا في الماء. لهنا الباسينه جاتني صغيرة، رحت درتو في القصعه الكبيرة باش نقدر نمحيه. لهنا لازم بالكف اليد، لازم بكف يدك تبداي تحكي فيه بكف يدك هكذا، تحكي بكف يدك وزيدي الماء. هنايا جاتني الباسينه صغيرة درتو في القصعه كبيرة. ديري هذاك الماء تاعك وتقعدي بالكف يدك، بكف يدك وتمحي، بكف يدك وتمحي، ماشي بصبعتك، بالكف تمحي وتزيدي الماء، تمحي وتزيدي الماء حتى يتمحالك. البنات لا روماركيتو ما درتش الملح، الملح كي نمحيتو كامل باش درت مغرف ملح. كي محيت كامل العجين تاعي وخليته يزيد يخمر درت مغرف ملح، ما درتش الملح في الاول باش الخميره تاعي تتفاعل بالخف. نقعد نمحي فيه نمحي فيه حتى يتمحى كامل، ومن بعد نخليوه يخمر. ها وهنا يتمحى، نخليوه يخمر مدة 5 دقائق واحد اخرين يريح ونبداو نطيبو فيه. لهنا يخمر، نخلوه يخمر 5 دقائق ونولوا ليه نطيبوه. هنا راه خمر لنا البنات، شوفوا كيفاش خمر كي ولا. ما صفيتو في الكسكاس، ما ضربته ب mixeur، غير بكف يدي، ويجي هشيش ومقرمش. و même كي هذه الوصفة كي طيبوه البنات ما يوليش مرخي، صافي كي تحطيه في الطبسي تاعك ما يديرش مرخي كيما اللي ديريه في ال mixeur، كيما اللي ديريه بال mixeur، اللي ديريه بيدك يبقى مقرمش. هذه الوصفة تقليدية تاع بكري، ان شاء الله نكون فتكم بها وان شاء الله تجربوه. شوفوا كيفاش يولي يتثقب ما شاء الله، يجي هايل مقرمش، يستاهل فمكم كما يقولوا. جربوه البنات واعطوني رايكم، واللي موالف متبعيني في التيك توك وجربوه اكتبونا في les commentaires اللي جربتوه معايا في التيك توك. شوفوا كيفاش يثقب خياتي، والله غير يثقب ما شاء الله، ولقو ما شاء الله. شوفوا لي هذاك الطابوري ما شفتوش، صورت اني حاطه، راني ميزره باش راني ندير les vidéos، راني ميزره راني ميزره يا البنات باش راني نحط لكم فيديو. راني دايرة طابوري ودايره فيه لوحة، دايرة التليفون في السما، حالتي حاله.